بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل. سبحان الله. كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق وعدا علينا سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم من
سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله. لم يلد